الفنانة شيرين وجدي نجمة التسعينات اتولدت شيرين وجدي في القاهرة سنة 1967 اسمها الحقيقة شيرين فاروق سالم اللي اكتشفها كان الإزاع الراحل وجدي الحكيم علشان كده أعطاها اسمه وأصبحت اسمها شيرين وجدي شيرين وجدي لمعت في أغاني كتير في التلفزيون أيام ما كان منتشرة موضة الفيديو كليب وانتشرت كتير وتزوجت مرتين المرة الأولى اتجاوزت من المعلق رياضي متحة شلبي اللي كان أكبر منها بحوالي 23 سنة خلفت منه بنت واحدة اللي هي بنت اسمها نهلة الزيجة انتهت بالطلق والانفصال دي صورتها مع بنتها نهلة أثناء تخرج نهلة من حفل الجامعة بعد انفصالها عن متحة شلبي اتجاوزتها لطول رجل أعمال آخر اسمه إيهاب طلعت إيهاب طلعت مر بمشاكل مادية كبيرة وترقمت عليه ديون كتير برغم ان هو كان رجل أعمال ناجح لكن كان حصل مشكلة كبيرة وحصل قضية رأي عام وكان زوجها مهدد بالحبس لكن الحياة شرين اضطرت انها تبيع كل ممتلكاتها عشان تقدر تنقذ زوجها من السجن شرين أنجبت من زوجها إيهاب طلعت أربع بنات غير بنتها الأولانية نهلة واتحكم على زوجها بسنوات للسجن لكن هي هنا صورتها مع بنتها في حفل زفافها دي آخر صورة لشيرين وجدي اللي بتبلغ حاليا من العمر 55 سنة الصورة دي كانت في مارس 2020 مآلية المترجم للقناة